سلام سلام. انا كنت نغسل في الفريجيدير. السلام عليكم. كيفاش راني منورة يعيشك. راني بالنوار. راني بالنوار. هادي بالعينين يغمض فيهم. لا نغمض لعينيك. شو كاين؟ لا لا والله من قلبي يعيشك يعيشك يعيشك. عييت اليوم نهار كامل في ال ménage، ما خدمتش اليوم، مالا ندير في ال ménage. توحشتك، يتوحشك الخير. ولا شي تدقلها اليوم هذه تاع ايران، الدقله هذه تاع ايران مليحة يا جماعة اللي راهم في فرنسا. شوفوا الله يبارك، هي مليحة الدقله تاعنا بصح حنا ما نلقاهاش. هذه تاع ايران، شوف الله يبارك الحبة، شفتوها بنينه. نروح عند واحد الباكستاني نشري من عنده. حكمتني الضيقه. واش ديروا نتوما باش تنحي لكم الضيقه؟ قولوا لي قولوا لي قولوا لي قولوا لي قولوا لي. بسم الله يا ربي. صحتك علاش كحلة بزاف هادية؟ انا عليك حطيتك عليا، حنقول لك اخويا خليقة ربي. تجي هادي تاع ايران، ونعرف اخويا عليه كحلة بزاف. شوف هكا تاع ايران. مساء الورد. ترقص ترقص والله غير صح. راني ما نحط نشطح يا حاليا، نحط الموسيقى ونوض نشطح والناس يبداو يسبوا فيا، وهاكي يا نسرين وهاكي وهاكي يا نسرين وهاكي، هما يسبونا نشطح. تحسب ما نديرهاش؟ وراش نجيب لكم، نجيب نحط ونشطح زتك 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 كولو، نحط نشطح. هاك تبداو تسبوني من بعد وانتم ما يفهموا فيكم والو. يشطحوا معاكم تسبوه، يهضروا معاكم تسبوه، اللي يلبس معاكم تسبوه. نخاف نوض نشطح نوض تسبوا فيا. يا بال اخويا ما نسبش، ما نشطحش، خليني كي نشطح نشطح وحدي في داري. حوجي عليكم، يقدر عليكم يجي يحاسبني. الله يبارك يبارك فيك. جمال يعيشك. جمال راني قبلتك في خليهم يسبوا انتي هزي. ادم ما في، ادم انتي ما في، انتي مرايخي الدومه واقيلا نهزها. خليهم يسبوا، هم يسبوني، هم يسبوني وانا اللي عدت ما نحملش. نجي نحط لكم عليا عليا عليا. واش نقول لك؟ علاش السب بلا سب؟ والله والو، والله كان يجي يسبوا حق الله، والله ما ندير لهم حاجة ويدخلوا يسبوا. تقول كليت. يسناو عشاهم، ما تفهم والو. اهلين اهلين وسهلين. واش نقول لكم يا جماعة، خرجت نقضي وجيت. بسم الله يا ربي. انا نبعث لك في اليوتيوب كيسموه انستا تاعك واسمو نسر حوجينيه نسرين la Constantinoise. الله يهدينا خويا نسرين، الله يهدينا. واسمو نسرين la Constantinoise. هو يعني كنت تجوني في اليوتيوب وتفرجوني في اليوتيوب وتدعموني في اليوتيوب، parce que انا اللايفات تاعي في اليوتيوب واعرين واعرين، لايفاتي يدخلوا فيهم ناس، ها بصح الفيديوهات ما يدخلوش فيهم الناس بزاف. علاه ما نعرف، ما يحبوش الماكلة، parce que انا نطيب الماكلة وفي اليوتيوب نحكيو، ما تفهمش العقلية تاع العرب. Tu comprends rien. Nesrine, s'il te plaît, bloque tout ce qui t'insulte. Ça va, ما عنديش بزاف الناس في جمال خويا. ادخل الانستغرام كي ندخل، كي نكون مدايره ال live. Est-ce que شفت واحد سبني في الانستغرام؟ ما يسبونيش في الانستغرام parce que الانستغرام يعرفوني، يعرفوني. ولا عندي، ما عنديش بزاف les abonnés في الانستغرام، mais quand même عندي 5000 abonnés، 5000 abonnés يدخلوا عندي وواحد ما يسبني. الفيسبوك راني جديدة فيه، ولكن ندخل الفيسبوك يبداو يسبوني. Non، ما يسبونيش في الانستغرام، ما يسبونيش. ادخل وتشوف الانستغرام ما يسبونيش خلاص، ما كانش اللي يسبني في الانستغرام parce que يعرفوني. درك راني يقول واحد 2 3 mois وانا ندير في les lives في الانستغرام، الله يبارك. En 2 mois، même pas 2 mois، راني عندي 5000 abonnés، 5000 وحاجه abonnés في الانستغرام، ويدخلوا عندي غير يعني ولاد فاميله وبنات فاميله، والله يدخلوا عندي غير يعني الله يبارك عليهم. الفيسبوك جديدة فيه، دخلت la troisième fois بالك راني فيه. لا غالب فيسبوك فيه الناس يسبوا. واش حنقول لك، واش راح نقول لك يا اخي، ماذا اقول لك؟ لا حد يسبوا. والبارح j'ai vu tous les commentaires sur Instagram. جمال انستغرام قلت لك والله ما يسبوا. Au début tu vois كي ما يعرفوكش يدخلوا يسبوا، ومن بعد كاين واحد ولا زوج سبوني، bon je les ai bloqués، عاودوا دخلوا لي ب compte واحد اخر وطلبوا pardon، قالوا لي pardon. Mais الفيسبوك، فيسبوك يسبوا. سيرين واش راكي؟ فيسبوك c'est مصيبة صراحة. وانا فمي خامج، انا بصراحة لازم نقولها لكم يا جماعة. شوفوا اللي يعرفني ينوضوا يضحكوا، اللي يعرفوني، وانا نجي نقولها لك يا جميل، والله اللي يعرفوني ينوضوا يضحكوا كي يسمعوني نسب نضحكهم، parce que يعرفوني نهضر برك، mais je suis pas mauvaise يعني. لا لا يشوفك، لا لا يطيحك فيا نهار نكون طالع عليه الجنون. كيطلعوا لي الجنون. الحمد لله اختي، توحشتك، يتوحشك الخير. سيرين واش راكي اختي؟ راح ندير العشاء، راح ندير حندير واش حندير يا ربي؟ رايحة ندير موساكا تاع l'aubergine. قراو الحسد تبارك الله الغش. ولا يا اخي يلاه عطيني من الرصه تاعهم. والله انا نحب نضحك وجبده روحي، جبده روحي على المشاكل، نحب نضحك برك، وهما يخربشوا فيا ويخربش فيا. الله غالب، الله غالب اخويا، الله غالب. حاوجيني هذا الله غالب، الله غالب، لازم نرجع نخلف. حندير الموساكا، شريت la viande hachée وشريت les aubergines، وراح ندير الموساكا اليوم. Je sais que vous n'êtes pas mauvaise, vous êtes extra femme. ربي يخليك، يعيشك خويا، يعيشك. ميرسي. نسير نخدمها بيدي. عايشك سيريني، عايشك حبيبه. مامي ارواحي ماما. تقولي dérangيتها بنتي، dérangيتها. ما تتحركش فنيانه. كوكي، j'arrive، j'arrive. Est-ce que بطاطا، est-ce que تقدري تحطي في ال congélateur في الكراج؟ حوجي عليها والو. على بالك لا للشغل لا عملت لي اضراب، ما دير لي والو. شوفي بطه، نحط لك في شكاره، نحط لك اللهنه. Ah, oui, ok, mais dans une fois, je peux pas faire aller-retour. اه oui، قالت ما نقدرش نديك ونروح ونجي، الطريق بعيدة عليها، تقول حتحكم طاكسي. Mais oui, ça fait 3 mètres. حوجي يا اليسا، باه تدي تحط الحوايج في الكراج، قالت لك ça fait 3 mètres. C'est tout. Non، ça fait tout ça. حط في شكاره. Oui. حطي كلشي في ال congélateur. ها bah tout، oui. Moi, dans la poche. ها. Genre, je les retire de la poche ou je les mets dans la poche. نندب، راح نندب. Non, mais non, نندب، نندب هكذا ولا نندب هكذا؟ non, non, بالك نندب لتحت والفوق. تهزي هذه الشكاره وتروحي للكراج، تحلي الشكاره، تهزي بالوحدة هك وتحطي في ال congélateur، وحده، زوج، بالشكاره ثلاثه، حتى تكملي. ها فنيانه بنتي، حبيبتي دوده. قالت لي كيفاه نحي بالشكاره؟ لا لا، هزي هك وحطيه في الكراج. J'ai bien touché. في ال congélateur من تحت مش من فوق. روحي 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 فنيانه، روحي. C'est lourd. ست هو قالت لي حطي لي في شكاره وحده، ما نقعدش رايحة جاية رايحة جايه. راح وجعت فنين فنيانه. قالت لك نقعد رايحة جاية رايحة جاية رايحة جايه. ما تروحيش تجي. هاي نجي نقولها جيبي لي معاك. بن عمي انت مقلقه؟ شكون انا؟ مانيش مقلقه. شكون اللي قالك بن عمك علاه مقلقه؟ علاه تحبوا vous jugez العبد هكا بلا ما تعرفوه؟ شكون اللي قالك مقلقه؟ تشوف فيا قاعدة نقطع في شعري، بالك نقطع في شعري. Elle a raison. Ah, elle a raison. Elle a raison. كي تعاوني شوية ما فيهاش. انا نشوف، انا كنت نعاون ma mère. صحيتي بودا. Maman. Ils sont où les bonbons? Ils sont où les bonbons? Quel bonbon? Ils sont là, je pense. Quel bonbon? Ah, ici. Merci. Habituée de quoi؟ Elle est pas habituée. Non non، كنا برا، si ما فتعاوني، mais كنا برا، ودركا راهي قاعدة تاكل في الحلوة وتتفرج في الفيلم تاعها، donc انا dérangé تها، فهمتوا؟ كي عيطت لها dérangé تها، فهمتوا؟ ودوك شوية تبدا تقولي طاب العشاء بونيشه، انا طاب العشاء. واش نقول لكم؟ ها هي ولا دوك نعتها لكم، هاي دوك نعتها لكم. وراه الكاميرا كدور. فنيانتي ها واش قاعدة دير؟ هاي فنيانتي واش قاعدة دير؟ ها ما نعادش صاي، ما نعادش والو. هبت فنيانتي واش قاعدة دير؟ هاي فنيانتي واش قاعدة دير؟ هي d'accord، هاي واش قاعدة دير؟ قالت لك ما تنعتينيش، قلت لها عندك الحق صح. شكون اللي هنا ومش قاعد يكتب؟ ولا كون نحل في اليوتيوب خير، نروح نحل في اليوتيوب، ها نخدم القناة تاعي خير، ندير فيها la vidéo تاع الموساكا، مش خير؟ نقشر في الثوم، الله يبارك. شوفوا الحبة قدامه. يعيشك جمال خويا، يعيشك. موساكا، موساكا شغل، قول شغل غراتان تاع l'aubergine. ب la viande hachée والواحد. شو هي قاعدة تضحك؟ قاعد يضحك clown قدامك. نحل القناة تاعي تاع اليوتيوب، نقول لكم اخر راح نحل الوحدة تاع اليوتيوب وندير la vidéo، ولا ما نديرش فيديو، ندير live فيها اليوم. غادي نجيب l'ordinateur. عايشك. وانا نحل ب l'ordinateur. باه نقدر نفيلمي بالتليفون. دي جي سلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قبل نرحي بالوحدة. كانش غاشي في الفيسبوك صح؟ لاباس الحمد لله. وانتيا مكاينش غاشي في الفيسبوك ولا انا برك اللي ما عنديش الغاشي في الفيسبوك؟ خصني نشوف الغاشي الناس عندهم. كاينه وحده عندها Abonnés عندي في الانستغرام، والله ما تقولوليش نسري علاه تهضري هكا. كاينه وحده abonnée عندي في الانستغرام عندها غير même pas 100 abonnés، وفي الفيسبوك تاعها ها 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 الغاشي كدود. وانا عندي غاشي في الانستغرام وفي اليوتيوب، في الفيسبوك ما كان والو. حوجي حوجي. بصح هي قالت لي كي تدخل للفيسبوك قالت لي تشرب Doliprane. قالت لي تضرب Doliprane. قالت لي نضرب ال Doliprane نسرين حتى نكره. تاعي نسرين la Constantinoise، نسرين la Constantinoise القسنطينية. شكرا. سمحوا لي دقيقة دقيقة برك نرحي البصلة. Sorry. أمير الجزائري أهلا. صاي انا رحيت دقيقة برك البصلة والثوم. السلام عليكم أمير الجزائري، واش راكم؟ مينا واش راكي؟ واش راكي مينا؟ باش نمشي شحال ولا غير لاباس. هنا انا نددشو دوكا دوكا، الحمد لله على كل حال. كي تكون الصحة كاينه l'essentiel. نسرين c'est pas pareil، الناس محترمين، faut voir qui tu. Oui جمال خويا، هذاك هي ما انا الفيسبوك. شوف عندنا فيسبوك تاعي personnel ما ندخلش به خلاص، parce que فيه تصاور بنتي، تصاور ما راجلي، تصاور العائلة تاعي، ما ندخلش به. قالوا لي حلي une page تاع الفيسبوك. نكتب الانستغرام تاعي، استنى نكتب لكم نسرين la Constantinoise. ها هو انا كتبت لك وندير لك فيه او ما نقدرش كيفاه ندير، ما نقدرش نبانكليه هنايا. عايشك مينا، يعيشك اختي. قلت لك قالوا لي دخلي بال la page تاع الفيسبوك. قالوا لي باه تكبر لك القناة تاعك تاع يوتيوب. Je sais pas، عندي يومين ولا 3 fois وانا ندخل الفيسبوك. مصايب مصائب فيهم، يعرفوا غير السبان. سلام، واش لاباس؟ الحمد لله رابح، الحمد لله. وانتم لاباس؟ سقسيو عليا نسقسي عليكم، يا نسقسي عليكم الخير. وانتم لاباس؟ واحد كي كبيرة، واحد c'est-à-dire هما عقلية تاعهم لازم واحد كي يكون كبير يروح يدفن روحو، صاي خلاص تعدي الثلاثينات لازمكم تموتوا تدفنوا رواحكم، ما عندكم تقعدوا تخرجوا في انترنت ولا والو والو والو، دفنوا رواحكم. اللي عندها 30 مازالت تعيش. Monsieur, écris-moi sur Messenger personnel. Vous êtes comme une sœur. Messenger personnel. Mais j'ai pas. ما عنديش le Messenger personnel، ما نكتبش فيه. جمال خويا، والله ما نكتب في الواحد، انا نخدم الواحد الانستغرام وكتبوا لي ونجاوبهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادوك الثلاثينات مالا دايرين ولا الربعينات كيما انايا يموتوا. والله عندك الحق، الكثير قالها لي وانا نترتوت، ها نترتوت ها منذ 2004. امين، والله ما فهمت واش اللي كترتوت هذه. واش هذه نترتوت؟ ما فهمتش شو هذه نترتوت هذه. هي الله يبارك. وعلاه كي عاد عندك 65 سنة c'est bon la vie حبست؟ والله غير تخدم معايا وحده elle va sortir bientôt en retraite، عندها 64 سنة ولا 63 سنة، هاي خارجه retraite. ابا دوكا راح تتزوج. ولا عندك الحق، زوجي زوجي، علاه ما تزوجيش؟ زوجي. علاه الزواج، علاه الزواج غير اللي غير الصغار. Je suis sur internet depuis 2004. ها d'accord. ما عادو صغار يتزوجوا ويطلقوا، عادو صغار يتزوجوها ويطلقوها، hop ها متزوجوها ما طلقوا. عندها الحق bien sûr، عندها الحق bien sûr، عندها الحق، parfaitement raison. حوجي هنايا لا بنتي قضيتو ما فرغت لي القضيان. Mais Elisa, mais tu exagères quand même, hein. ما pas فرغتي لي الوحدة. Quoi؟ خوتي انا عجوزه، انا نقولها ونعاودها، انا كي نوض لي مسلاني ندير هادي، باش نقول لكم ضربه ضربه في العظم، هادي تحطوها في مسلانكم. Mariage n'a pas d'âge، يقول لك l'amour n'a pas d'âge، ولا عندها الحق لها تزوج على الحق. والله غير هادي ضربه ضربه. اللي عنده الروماتيزم، اللي عنده الروماتيزم، اللي عنده هادي تحطوها في العظم، الظهر ضربه ضربه. قالكم سقسيو، يقول لكم سقسيو المجرب وما تسقسيوش الطبيب، سقسيوني انا نقول لكم. Ça c'est sûr. علاه ما كاينش تباني في الانستغرام؟ كيف مانيش نبان؟ البارح واليوم برك ما درتش، عندي يومين ما درتش في الانستغرام مع الخدمة، نخدم في العشية السمانه هذه حتى الغدوه نربروني الصباح، donc كي نخدم العشية نروح حاشاكم انا والكلب كيف كيف، donc نروح نرقد directement، ما خدمة ما انترنت ما والو. Par contre غدوه je reprends. راكي منوره، يعيشك، منورة بيكم. زيزو روحي صلي، هزي السبحة خير لك. عود بالله نهز السبحة وراسك باك تشوف واش نهز لك. استنايا صبري عليا شوية. قالت لي هزي لي السبحة. استناي واش هنايا دوك نحط لك السبحة. السبحة على بالك تهبط عليك direct. سلام سمر يسلمك. قالت لي هذه روحي هزي السبحة، او هزها انت ولا هزيها انت، فهمت؟ اما انا نهز السبحة، نهز الحيط، نهز البيدون، ما عندك ما ندخلك فيا. فهمت ولا ما فهمتش؟ خالي دوك نفهمك. نعرف كي نسمعوا parce que ماهوش قاوي الواحد تاعي. ال baffle لازمني نركب baffle. خذوا نحط لكم baffle كبيرة ونهز لك بها السبحة تاع الصح. استنى تشوف. نا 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 نا. لا مينا خليهم. عرفتوا الاغنية هكا ولا ما تسمعوش؟ استناو. علاه ما كانش الصوت؟ هنروح معايا لهيك دوك تشوف السبحة اللي نهزها لك. كوكي دقيقة برك راح نحط حاجة باه مكره في واحد العبد مكره. هاتي تشوف ال télécommande هاتي هنايا برد فيها قلبي وجنوني ونروح انا هذيك. قال لي au lieu قاعدة في الانترنت هكذا روحي هز ديري la prière. عرفتي؟ يا خالي يا خالي رايحة نحرق العشاء. عييت حوجي ما يخليو حتى واحد يقعد tranquille. انا نشطح ولا حصلت لي. عييت برت قلبي. حتى حنا العراس ما رحنا لهمش بزاف بزاف. واحد يقول لك يزي المصحف ولا تقول راح يدخل معايا في قبري نتدفنوا معاه انا وياه. انا نقولوا دز خلي لي بلاصة، هو يقول لي دز خلي لي بلاصة. راني كنت نشطح مصطفى. عييت اخويا عييت. ما تقول راح يتدفن معايا في انا وياه في قبر واحد. انا نقول له خلي لي شوية بلايصه وهو يقول لي خلي لي بلايصه. يلا كل واحد وفعاله. صبري يعيشك. حبسيتي من الحلوة parce que راكي ما تتعشايش. حبسي من الحلوة. حاليا على 20 عام. كانوا عندي 20. قالها الاخرى كان في عمري 20. ضربهم في زوج. سخانه تقتل. يعني ولا غير حابة نسقسيكم، يعني كي تدخلوا نتوما هكا تجيو ولا مانيش مقلقة قاعدة نحضر بركة. يعني كي تدخلوا هكا تجيو الانترنت ولا هكا وتشوفوا بنات ولا دكوره ولا n'importe. واش هي؟ انا كنت نشطح عييت برت نحيت جنوني. تعرفوش معناتها نحيت الجنون وتدخلوا لا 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 قاعدة نهضر برك ولا قاعدة نهضر. كي تدخلوا وتشوفوا واحد ما يعجبكمش ما جايكم على القسطو تاعكم، علاه ما تهزوش بعضاكم وتخرجوا وبالسلامه وبالعافيه؟ علاه تحبوا تجرحوا وتوجعوا القلوب؟ فهموني برك علاه. يا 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 هاي بارك فيك يا جيجي، والله راني كبيرة، انا عندي 40. هاي ما عنديش 10 سنين ولا 20 ولا. وحيد يقولوا لك عندك 40 normalement ça y est موتي. هذيك هي ما يعجبنيش انا واحد. انا ندخل رانا كامل يا اخي، عن بالكم رانا كامل on est la moitié تاعنا on est des Algériens، on est curieux. كي نشوفوا واحد جديد هكذا في les réseaux sociaux ولا في واحد، ندخلو نشوفو يعجبني، je m'abonne عنده، نتابونا عنده ونقعد نتبعو. يعني كي يكون عندي الوقت. ما يعجبنيش والله نخرج، بصح ما نوجع له قلبو، ما نسبو، كبير ولا صغير ولا حول ولا عور ولا الله يسد. يا مصطفى خويا والله غير راني نسيتهم، راني نهضر برك، يعني كذا نهضر نقول برك، يعني فهمت شنو العقلية هذه تاع الناس. واحد يدخل لي normalement كي هز السبحة، وشو دخلك يا خويا؟ انا نهز السبحة، نهز الحيط، نهز البندير، شو دخلك يا اخي بيني بين ربي سبحانه؟ بالكش انت كم دايرها كحلة، دايرها كسر عليا. انا ديما هاني نشطح في داري، ماني نشطح في كباري، ماني نشطح في، وانتم الكباريات هذوك هما اللي تحبوهم وتموتوا عليهم، اما راني في داري. حوجي للناس يطلعوا الضغط، la tension يديروها. Mais bon bref، كل واحد وكيفاش. وعلاش واحد ما دارش خوه؟ ما فهمتش، كل واحد ما فهمتش والله يا خويا، ما فهمتش العقلية هذه. وهادو تلقاهم انايا. يعيشك مصطفى، يعيشك خويا، ربي يخليك، عينيك الملاح. نقول لك شوفوا، انايا اللي بنت بلادهم يدخلوا يسبوني، بصح تلقاهم في بلايص اخرين وهم يسبوهم، تلقاهم عند مغاربة. حق الله غير راني شفت واحد كان يدخل عندي في اليوتيوب ويدخل عندي في الانستغرام، قلت بصح من البارح قلت ما نزيدش، impossible داير بلوكيتو. ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليكم علاه بلوكيتو، دوك نقول لكم. ما في دور غير مع les Algériens، ما في دور غير مع الجزائريين. اول دخلت تقولي قلت لك نسيهم، انا نقدر نحلم بهم، انايا نقدر نهضر برك. البارح شفتو في اليوتيوب تاعو عاطي المفاتيح لي في اليوتيوب، اللي ما يعرفش جماعة، اللي يكون عنده une chaîne YouTube زعما يقدر يدخل كيما دوكا راكم معايا، نقدر نمد مفتاح une clé لواحد ولا زوج، c'est-à-dire باه يحط les liens، باه يفاصي، زعما واحد يسب هذاك يفاصيه. لقيتو عاطي les clés تاعو تاع la chaîne تاعو، عاطيها ل5 مغاربة، غير مغاربة. قلت له يا ولد ما نقدرش نقول لكم واش قلت له. قلت له انا كي دخلت قلت له ما عطيتنيش المفتاح، قلت له ما نسحقش المفتاح، قلت له بصح شكون اللي دعمك في la chaîne تاعك؟ قلت له شكون اللي دار لك super chat في la chaîne تاعك؟ قلت له ما داروهولكش مغربي، اسمح لي، دارته لك بنت بلادك. قلت له بصح انا نسهل، لا زيد يدخل عندك، لا عندي شلاغمي، قلت لهم نحففهم، ما عنديش شلاغمي. قلت له تخرجوا على البراني، قلت له نهار كنت حاصل نسرين اللي فكتك، ها كنت تقول شكون اللي يعاونني في ال super chat، نسرين اللي جبدت 40 اورو حطيتهم لك. قلت له في قلبي يا بها سيرتيفيكاو لك بعد la chaîne تاعك certifiée. قلت له دركا والله على بالك تشوكيت، على بالك نقول لك يا جمال مش على المفتاح ولا je m'en fous، parce que انا دخلت وخرجت، ما قعدتش في la chaîne تاعو، ما قعدتش نتفرج عليه، mais قعدت نشوف نلقى فيها غير طالعه بال drapeau المغرب، drapeau مغرب، drapeau. ولا قلت له انت ça y est فسخت. قال لي واش معناتها، واش الهضرة هذه تهضري فيها نسرين؟ قلت له لا لا، فسخت انت واقيلا. قلت له كانوا معاك غير الجزائريين، قلت له دعموك غير الجزائريين، طلع قناتك طلعت غير بالجزائريين، قلت له la chaîne تاعك طلعت غير بالجزائريين. قلت له بصح دركا درت على الجزائريين. قلت له دركا درت على الجزائريين. قلت له بصح والله العظيم، قلت له والله ما تروحش بعيدك، ما تروحش بعيد. قلت له حق الله ما تروح بعيد. خرجوا، خرجت انا، خرجوا اللي كانوا معايا دوك تاع الانستغرام بكل خرجوا وحده، وقعد هو مع الخمسة هذوك تاعو يطلع فيهم. ندير لك l'ambiance، نزغرت لك. هاي اسمع اسمع الزغريته قسمطينيه. يا بحيت. هاي هذه الزغريته قسمطينيه من La Rochelle. قلت له اما لا لا زدت دخلنا لك، ما تقدرش نتزوج بيا. لا يا خويا نتزوج بيك خويا. شوف حسن نقول لك، راني déjà متزوجة هنايا، سناني متزوجة، عندي 12 سنة زواج، وكون ما جيتش متزوجة يعني الصراحة قول لي، ما تجبدوش هذوك تقولوا لي عقلية يعجبوني اللي يجيو يقولوا لي نصف الدين، ما نصف الدين ما ولا تجيب مصيبة عندك تخدم عليه. ما عندي ما ندير، عندي طوموبيلتي، عندي داري، عندي بنتي. واش نزيد نجيب الراجل انا هذاك اللي يحكم فيا وين داخله وين خارجه، طيبي العشاء يعني انا وراجلي مسكين ما يقولش خاطيه والله ما يقول، بصح سمر والله البارح كي خرجنا خرجوا من عنده الجزائريين بزاف، وقعد غير بصح بال drapeau تاع حاشاك، بال drapeau تاعك على بالك. يعيشك باه نقول لك، ويجي يقول لك انا نحب اخواتي، انا نحب اخواني. قلت له نحبهم على روحك اخويا، انا قلت كرههم. قلت له بصح اللي وقفوا معاك واللي طلعوا لك القناة تاعك ماهمش اخوانك، هذوك اللي طلعتك القناة تاعك طلعوهم لك جزائريين منهم انايا. قلت له parce que كل ما جيتش انا، قلت له parce que كون ما جيتش انا غطني، parce que في اليوتيوب باه القناة تاعك تعود متفاعله، تعود تسلك عليها في اليوتيوب، تعود نقولوا حبه برص ركبه وخرص. انا نطيب معليش خويا، نطيب انايا. لا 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 خويا، ما لا لا، انا قسمطينيه بصح راني في فرنسا، راني في La Rochelle. Votre mari est très gentil، ربي خليهولك. شت راجلي او يدير هو تاني les lives، وساعات ندخل معاه في ال live في اليوتيوب. قلت لك، قلت للمخلوق هذا، قلت له بدا كي قرب يفعل القناة تاعو، parce que اليوتيوب عندك 3 شروط. الشرط الاول لازم يكونوا عندك 1000 abonnés، الشرط الثاني لازم يكونوا عندك 4000 لساعة de visionnage، c'est-à-dire دير les lives والناس يقعدوا يتفرجوا ويقعدوا معاك باه تكمل 4000 لساعة. ومن بعد عندك الشرط الثالث les dollars. الشرط الثالث لازم يكون عندك واحد في فرنسا، يا دير des vidéos بزاف les vidéos والناس يتفرجوا عليك باه تلمهم هادوك les 100 dollars، يا واحد ساكن في فرنسا. انايا عندكش بنيه تمديها لي؟ عندي بنيه بصح ما نمديها لكش يا خويا، وانت واش تكون باش دير بنيتي؟ بنيتي صغيرة، علاه نمديها لك؟ يلا علاه نمديها لك؟ يلا. وكون جات عندي بنتي يعني، هيا شوف، واني عندي بنتي، نقول واني عندي بنتي، واش تقدر انت تجيب لها باه نمد لك انا بنتي؟ هاي الشرط تاع بنتي غالي بزاف بزاف، واش انت تقدر تجيب لها؟ الوهران. مصطفى يعيشك خويا، على بالك جيت الوهران وقته يا ربي، عدينا على وهران في 2014 بالك، عمرك باقي فيك ما يدار. شحال في عمرك باقي فيك ما يدار؟ فيا ولا ما فياش؟ انت واش قاعد تتفرج عليا؟ انا فيا للراجلي، ما فياش لروحي. وانت واش دخلك؟ قلت كان روح هزني، قلت كان روح لبسني، قلت كان روح وكلني. هاك انت اللي قاعد تتفرج عليا خويا. خذ نعطيك بنانه، ما عندكش بنانه انتيا. هاك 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 بنانه، راح كلها وقعد tranquille كي القروده تاع خراطه. هاك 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 ازرب، رايحة عليا. مرض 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 بعقل. عندهم واحد العقلية تفونه، يقعدوا هكذا مسمامين. اللي بغاتها يا سيدي. لا لا صغيرة بنيتي، حوجي على المرض. كاين المختلين عقليا بزاف، قولوا كاين بزاف اللي مختلين عقليا. هي صراحة انا مهبوله، بصح يا خويا نتوما راكم انا مازال ما عنديش الكوارط، بصح نتوما واقيلا نتايا يا مخلوق واقيلا بكوارطك. يا سعيل عبد الهادي، ربي يهديك عبد الهادي، اسم مش على مسمى، اسم على خليني ما نقولهاش، قلت راسك عبد الهادي. لا خويا روح يا خويا الله يهديك. اما انايا نتهدى ولا ما نتهداش ما عندكش، ما كندخلك. حوجي يا حوجي، انا نعود نتعلمتها. وحده قالت لي ما تجاوبيش، والله وحده قالت لي ما تجاوبيش، خليهم يسبوا على روحهم. قالت لي يسبوا يسبوا يسبوا، كي يعياو يقودوا. قالت لي وحده ما تسبيش، كي يعياو يقودوا يخرجوا من ال live. هذيك هي، اللي حاب يقعد يقعد، اللي حاب يقود يقود، بلا ما نقودك انايا. لا لا انت حاب نقودك، انت لازم نقودك، ما نقدرش نخليك. هادي قودي. حتى انا اليوم مانيش قادرة، مانيش ما نحملش، راني سخانه ومانيش قادرة. قالوا لها الاخرين نتعصب. ها جمال لازم لي نجاوب الصراحة. اسمح لي اخويا، عماك ما مع راجلي يقول لي ما تجاوبيش، اللي سبك bloquer. نقولوا OK، هو يروح منا ولا نجاوب. قدرش، لا استطيع لا استطيع لا استطيع. شعلت النار ولا ما شعلتش؟ حوجي حاطه الواحد ومانيش مشعله النار. شبيكم ضاربين سكيته، انتم ضاربين سكيته. ضاربين سكيته يا جماعة. خلينا نعاود نحط الو عليكم، الو. Bon وقيله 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 نقفل، نحل شوية في الانستغرام. Bon جماعة، نخليكم مع السلامة. نحل. نحلش الانستغرام، نحل في اليوتيوب. Allez، نروح نحل ال live في اليوتيوب نديرو. نص وقيله يوتيوب، ندير في اليوتيوب يعني. ها راح ندير في اليوتيوب. Allez، ciao ciao.